جبت الفول، ها هو غسلته ونقيته وقطعته كيما هاك. اللي بغى يقطعه كيما هاك، اللي بغى يقطعه غير شوي شوي، كل واحد على حسابه. انا نقطعه كيما هاك، نقطعه كيما هاك. عندي هنا الكسكاس، نديره هنا في الكسكاس، نديره نمشي نديه يفور. ها هو الفول راه يفور الكسكاس، نغطي عليه ونخليه حتى يفور لي مليح. هنا راه عندي البصله، درتها في المقله مع شوية زيت، خليها حتى تقلى مليح. ها هي البصله تقلات، نزيد عليها الفول اللي فورته. ها هو الفول راه يتقلى، نزيد عليه شوية ملح وشوية حب الكحل. نقليه مليح، خليه حتى يتقلى مليح، نغطي عليه ونخليه. وهنا راه تقلى لي الفول مع البصل، ندير له شوية ثوم ومغرف صغيرة نتاع حرور احمر، ومغرف صغيرة نتاع طوماطيش القوطي، ومغرف ولا زوج مغارف نتاع طوماطيش الحب. نديرهم هنا ونخليهم فوق الفول يتقلاو. هاد الفول انا راني باغا نديره كيما الفلفله، خطره نديرو الفلفله، خطره نديرو الفول، خطره courgette مقلية، كل خطره وكيفاش. نخليه يتقلى مع الطوماطيش والثوم، ومن بعد باش نزيد عليه البيض. وها هو عندي الفول واجد، نطفي عليه ونخليه.